يقول لك الطبيب دواك عندي إذا ما جست كفك والذراع. ولو عرف الطبيب دواء داء يرد الموت ما قاس النزاع. وفي يوم المصانع قد تركنا لنا بفعالنا خبرا مشاع. أقمنا بالذواب لسوق حرب وصيرنا النفوس له متاعا. حصاني كان دلال المنايا فخاض غبارها وشرى وباع. وسيفي كان في الهيجا طبيبا يداوي رأس من يشكو الصداع. أنا العبد الذي خبرت عنه وقد عاينتني فدع السماع. ولو أرسلت رمحي مع جبان لكان بهيبتي يلقى السباع. ملأت الأرض خوفا من حسامي وخصمي لم يجد فيها اتساعا. إذا الأبطال فرت خوف بأسي ترى الأقطار باعا أو ذراعا.